بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله. أرى العمر في صرف الزمان يبيد ويذهب لكن ما نراه يعود. فكن رجلا إن تنض أثواب عيشه رثاثا فثوب الفخر منه جديد. وإياك أن تشري الحياة بذلة هي الموت والموت المريح وجوده. وغير فقيد من يموت بعزة وغير فقيد من يموت بعزة وكل فتى بالذل عاش فقيد. لذاك نضى ثوب الحياة ابن فاطم وخاض عباب الموت وهو فريد. ولاقى خميسا يملأ الأرض زحفه بعزم له السبع الطباق تميد. وليس له من ناصر غير نيف 70 ليثا ما هناك مزيد. تخاطبه مقروحة القلب زينب فتشكو له أحوالها وتعيد أخي كيف ترضى يا أن نساق حواسرين ويطمع فينا شامت وحسود. أخي إن قلبي بات للوجد عنده مواثيق لم ينقض لهن عهود. جينا ننشد كربلا مضيعينها بيها زينب قالوا ميسرينها يسراها ولالها واحد فزع وشال حاد ضعونه بليلي وقطع. جينا ننشد وين ابو فاضل وقايع ما تدلون الشريعة وينهم بس اشوفه والعتب مني يزود وادربوا فاضل على النخوة يجود. حق عذره يقول مقطوع الزنود وحال حتف الموت بينه وبينه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. مضمون الآية المباركة لعله واضح من تعبيرها لكنه يحتاج إلى مقدمة لتوضيحه. لماذا الله تبارك وتعالى لماذا يربط حركة الإنسان بالمسجد؟
وإلا المساجد هي لله، شيء معروف، وأن المساجد لله هذا تحصيل حاصل. المساجد لله سبحانه وتعالى أساسا وأصلا، إلا إذا حورت أهداف المسجد وصارت انعطافات في المسجد والتواءات، ذاك الوقت المسجد ما يكون لله، كالمسجد الذي حطمه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، أو كالمسجد الذي بناه شبث بن ربعي وكان يصعد في المسجد ويتحدث ضد علي بن أبي طالب في حكومة أمير المؤمنين. ما علينا بهذا البحث عندنا غير بحث يلخص الموضوع. نقول الله تبارك وتعالى ربط حركة الإنسان بالمسجد. المسجد مرة يكون بيت الله الحرام، هذا مسجد، المسجد الحرام، وأخرى يكون كل مسجد في الأرض، هذا مرتبط في الله. حركة الإنسان بهذا المسجد الذي أراده الله، لماذا؟ هنا نحتاج إلى مقدمة قصيرة. علي أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه يقول للإنسان فضيلتان. لاحظ حقيقة كل كلمة من أهل البيت تكتب بماء الذهب على صفحات القلوب. شوف البطل العملاق إذا يريد يتحدث، عندما يتحدث معك تنفتح القلوب له، وكلامه يبقى مؤثر في النفوس. يعني ممكن واحد يتكلم كلمة، هذه لا بد منها، ممكن واحد يتكلم وكلمته تموت على شفتيه ما إلها قيمة، وممكن يتكلم وكلمته عمرها يوم واحد، مثل الجرايد، جريدة مالت أمس ما تقرأها اليوم خلص، لاحظ. وممكن آخر يقول كلمة وتبقى كلمته معاصرة معه حتى إذا ماتت كلمته. ممكن عنده سلطان وقوة وفلوس وكذا، يحاول أن ينفخ كلمته، يعطيها قوة بوجوده، فإذا مات هو انطفأ وجوده، انطفأت كلمته. إلا أهل البيت صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، تشوف الكلمة التي يقولها واحد منهم تبقى تستمد قوتها من الله سبحانه وتعالى، وأحر وأكثر سخونة من الشمس في أفقها، وتمشي هالكلمة في كل الأجيال، في كل الأجيال. لاحظ، في كل الأجيال. اليوم وقفت بطلة كربلاء زينب على مصارع القتلى، قالت: وسينصبون لصاحب هذا اليوم مأتما وقبرا وينشرون باسمه علما لا يدرس على مدى الأيام رسمه ولا يمحى أثره، وليجتهدن أئمة الكفر وأشياع الضلال في محوه وتطميسه، فلا يزداد أمره إلا علوا ورسمه إلا انتشارا. تشوف مصداق هاي الكلمة ما تموت، رغم أن القائلة إلها امرأة مسبية وأخوانها وأهلها وأبنائها مقتولين، لكن كلمة صادقة. أهل البيت يستمدون قوتهم من الله. الإمام الحسين على جبل عرفات يدعو دعاء، كلمات الدعاء تبقى تؤثر في النفوس بعد 1350 سنة، الإنسان يسمعها يهتز من أعماقه، كما لو كان أبو عبد الله الحسين أمامه يتحدث. فكلماتهم أهل البيت، لذلك احنا مطلوب منا أن نلتفت لهم. الغرض هذه كلمة يقولها علي أمير المؤمنين، لاحظوا كم كلمة لها قيمة في الموضوع. يقول: للإنسان فضيلتان، العقل والمنطق، فبالعقل يستفيد وبالمنطق يفيد. كلمة صغيرة لكنها جمعت فلسفة وجود الإنسان، فلسفة وجود الإنسان جمعتها. الإنسان له فضيلتان بالفعل. أنا بحثت عن فضيلة للإنسان غير هالفضيلتين، ما أي فضيلة، كل ما موجود. تقول فضيلة الإنسان الإيمان، كل شيء في هذا الكون يسبح الله ويقدسه، كل شيء.
فضيلة الإنسان غريزة الطعام، غريزة الأكل، الشرب، النوم، الغرائز اللي موجودة. كل الكائنات الحية تشترك مع الإنسان في غرائزه. أكثر من ذلك، الجمادات تشترك مع الإنسان في طاقته وفي كتلته. الحجر تشوفه يسقط من أعلى البناء إلى الأرض، القوة الجاذبية تتحكم به. الإنسان يسقط من أعلى البناء إلى الأرض، القوة الجاذبية تتحكم فيه. الزرع ينمو، الإنسان ينمو. الخلية هي اللي موجودة في الزرع وفي الحيوان هي نفسها موجودة في الإنسان من دون أي فرق. الغرائز اللي موجودة، غريزة الأكل موجودة عند الإنسان، موجودة عند الحيوان. غريزة النوم كذلك. غريزة حب الذات موجودة عند الحيوانات والكائنات بأجمعها، والإنسان أيضا عنده غريزة حب الذات. تشوف نملة صغيرة يصفها أمير المؤمنين يشرح غرائزها، الإمام الصادق كذلك في توحيد المفضل يتعرض إلى النملة وإلى النحلة وإلى البعوضة، ويأكد أن هذه الحيوانات الكائنات الحية تمتلك غريزة حب الذات. وواضحة المسألة. ذبابة إذا حطت على يدك وأردت أن تكشها، أن تضربها، تخاف من عندك تطير، تحافظ على نفسها، عندها غريزة حب الذات موجودة. كل ما موجود في الإنسان موجود في الحيوان باستثناء هاتين الفضيلتين، العقل والمنطق. لاحظ، يعني مثلا الكتابة ما موجودة عند الحيوان، لكن الكتابة تعود إلى المنطق، لذلك الكتابة داخلة في المنطق. الوعي والفكر ما موجود عند الحيوان، لكن يرجع لمن؟ للعقل. فأمير المؤمنين عندما قال فضيلتان عقل ومنطق جمع التعبير كله. فبالعقل يستفيد وبالمنطق يفيد، يعني أخذ وعطاء. عندك جهازين، جهاز أخذ يلتقط وجهاز إرسال. جهاز الأخذ العقل، وجهاز الإرسال النطق، البيان، سواء قلما أو لسانا. هذين شيئين موجودين. ولذلك لو أردت الآن أن تأخذ مجموعة من الحيوانات، قطط مثلا أو أي حيوانات أخرى، وتحاول أن تلقنها معلومات جديدة، ما تكتسب منك معلومات إلا معلومات بسيطة جدا. وفيها إشارة في القرآن الكريم: ما علمتم من الجوارح. ممكن بعض كلاب صيد كذا، خيول، تأخذ معلومات بسيطة. الكلاب البوليسية تأخذ معلومات، لكن هذا الكلب البوليسي هالمعلومات اللي يأخذها 5 دقائق، 10 دقائق، 20 موضوع، 10 نقاط. لو طلبنا من هذا الكلب البوليسي نقول له هذا كلب ثاني صديقك أخوك، انقل المعلومات من رأسك إلى رأسه، يقدر ينقلها؟ ما يقدر ينقلها. لذلك يضطرون إذا جابوا كلب ثاني يخلوه في مدرسة ويعطوه أيضا، يستمرون معه أشهر طويلة حتى يلقنوا المعلومات اللي أعطوها إلى أخيه، لأن ما عنده قدرة إعطاء. قدرة أخذ محدودة عنده، قدرة إعطاء ما عنده. حتى الملائكة مع قدرتهم محدودة، حتى الملائكة. يعني الإنسان يملك قدرة للعلم أكثر حتى من الملائكة. هذه قضايا فيها في شرح سورة البقرة في الآية الكريمة: قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. راجعوا شوف أهل البيت شلون يعطون نماذج رائعة هنا. يعني معلومات الملائكة محدودة، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. يعني تعطي معلومات للملائكة هي نفسها تبقى ما تتطور، في حين الإنسان لا، عنده قدرة هائلة على تطور المعلومات. علمني رسول الله 1000 باب من العلم يفتح لي من كل باب 1000 باب. هاي القدرة الإنسانية، هاي ما موجودة عند الملائكة. تفتح آفاق أمامك. يقول للإنسان فضيلتان عقل ومنطق، فبالعقل يستفيد وبالمنطق يفيد. إذا سقطتا هاتان الفضيلتان من الإنسان عاش في ظلام كامل. لاحظ كيف؟ ظلام كامل، لأن عقله يعصبه. فبالعقل يستفيد. العقل له أعداء، جيش من الجهالة والضلال موجودة في نفس الإنسان، هذا ضد العقل. الشهوات ضد العقل. مثال بسيط: الغريزة الجنسية.
هذا ضد العقل أو مع العقل؟ ضد العقل. كيف تكون ضد العقل؟ لأن الغريزة تتحفز، تحاول الغريزة تتحفز، يعني تغمر الإنسان، تعمل له حالة من الطوفان. الماء جميل لسقي الأرض، لكن الماء الكثير يميت الزرع ويهلك الأرض. لاحظ كيف؟ الغريزة الجنسية تتحفز. واحد يمشي في الشارع، مرت عليه فتاة، الغريزة الجنسية حفزته، قالت له اطلع على هاي الفتاة. الشيطان أيضا موجود، والغريزة الجنسية جند أيضا من جنوده هنا، قال له تطلع. العقل يأتي العقل أشبه شيء بالقاضي. شايف قاضي القضاة؟ مثل القاضي، عنده رشيف موجود وقوانين عنده، قاعد في غرفته بهدوء وسكينة يصدر القرار. العقل يقول لا تنظر إليها، لأن هذه أعراض الناس ومو من حقك تنظر لها. إذا يقول الإنسان لماذا؟ العقل يجاوب يقول له لأن إذا هذه أخت إنسان غيرك، أنت عندك أخت تمشي في الشارع، فأنت ما توافق واحد يطلع عليها. إذا كانت زوجة واحد آخر، أنت لك زوجة أيضا، ما يصير واحد يطلع عليها. إذا كانت أمه لك هذا العقل، لكن يتكلم بهدوء. الغريزة الجنسية تشعل الإنسان، تقول له لا اطلع عليها. هنا من يأتي؟ الإرادة تأتي. إذا الإنسان عنده إرادة، الإرادة هي نموذج من جنود العقل. لاحظ، بإرادته وقوته يمتنع. إذا امتنع ذاك الوقت عقله سالم، يعني الناحية العقلية عنده سليمة. وإذا ما امتنع وشهوته أحرقت عقله، اتعطل عمل العقل، ما صار عقل. لذلك الإمام الرضا سلام الله عليه يقول اختبروا قوة العقل في حالة الغضب. هذه قضايا جدا علمية دقيقة يذكرها الإمام الرضا سلام الله عليه. يقول اختبروا قوة العقل في حالة الغضب. قيل له كيف يا ابن رسول الله؟ قال لأن الغضب يدل على ضعف العقل. عجيب، الغضب يدل على ضعف العقل. وانت شوف، إذا إنسان رزن وقر، عقليته متمكنة من نفسه، ما يغضب، لأن الغريزة الغضب صحيح الله تبارك وتعالى جعل عندك غريزة اسمها الغضب، وجعل عندك غريزة اسمها الخوف. هاي الغرائز توجه في البناء في سبيل الله. غريزة الخوف أنك تخاف من الله ولا تخاف من أحد سواه. إذا خفت من واحد ظالم أو خفت من إنسان تافه ما إلى قيمة، معناه الغريزة نفسها اللي الله زرعها فيك من أجل أن تخاف من الله، أنت عطلت عملها. لكن إذا خفت من الله، يعني وجهت عمل الغريزة في الله سبحانه وتعالى على ضوء العقل. الغضب كذلك، أنك تغضب من أجل الله. فلما سكت عن موسى الغضب، موسى كان غضبان، لكن أي غضب؟ الغضب من أجل الله سبحانه وتعالى، الغضب من أجل الله. لكن الإنسان يغضب لأتفه الأسباب، خصوصا في البيت مع عائلته ومع أطفاله. تشوف على أقل كلمة يغضب، هذا عقليته ضعيفة. نعم، فلازم يأكد على قوة عقله بعدم الغضب. ألا أخبركم بالقوي العاقل الشجاع حسب الأحاديث الذي يملك نفسه عند الغضب. نعم، الإمام زين العابدين يمشي في الشارع، واحد من الحفاة من سائر الناس يشتم الإمام زين العابدين، الإمام ما يلتفت له أبدا، ما التفت له. صار ذاك يلح على الإمام بالسباب والشتم. واحد من أصحاب الإمام موجود مع الإمام وعضلاته مفتولة، لو الإمام يشير له بأصبعه يبطش به الأرض. الإمام قال له خليك معي، خليك معي، خليك هادئ. كان يمشي معه. بعدين ذاك الرجل الساب للإمام أقبل رأسا طفر، صار أمام الإمام زين العابدين، قال إياك أعني، أخاف ما تسمعني، أنا أسبك أنت. الإمام قال وعنك أغضي، لأن أنت ما إلى قيمة حتى أنا أجاوبك وأشتمك. أنت إنسان ساقط، أنا إذا أنزل إلى مستواك أكون مثلك. لذلك صفة الإنسان المؤمن وإذا خاطبهم الجاهلون. هاي بالمناسبة يذكرون بالتاريخ والأدب العربي فملاحظة حلوة. يقولون واحد
من العباسيين. هذا كان جدا في أيام المأمون العباسي، كان من النواصب، يعني ناصب لأهل البيت. فجاء للمأمون العباسي في ليلة من الليالي يقول له: الليلة الماضية رأيت حلما ورأيت علي بن أبي طالب سلام الله عليه، وحاججته وما عرف أن يجيبني بأي جواب. قضية معروفة هي، لكن فيها موضع شاهد. المأمون قال: كيف؟ قال: أنتم تقولون علي بن أبي طالب عبقري وفيلسوف، أصلا كل شيء ما يفهم، كنت كل ما أسأله سؤال ما يجاوبني. المأمون قال: ما ممكن، لابد مجاوبك جواب ولو بسيط. قال: نعم، كان يقول لي سلامة. المأمون قال: والله لقد أجابك بأبلغ جواب، أما قرأت قوله تعالى: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما؟ اعتبرك إنسان جاهل. لاحظ كيف؟ فالعقل هكذا قوته تبقى مسيطرة على الإنسان. أوامر العقل تنفذ بالإرادة، الإرادة هي من العقل أيضا، لكن من قوة العقل. يعني ضعيف العقل مستحيل تكون عنده إرادة قوية، مستحيل هذا الشيء يكون. قوة العقل تعطي الإرادة القوية، قوة العقل تعطي التقوى للإنسان. الإنسان القوي المتقي المتزن تشوف كلامه طيب، هذه قوة موجودة عنده يستفيد بها، يأخذ فيها معلومات. لماذا؟ لأن الله فضله على كل المخلوقات، وهاي المعلومات التي يأخذها يجب أن يدفعها أيضا، يعطيها أخذ وعطاء. العطاء عن أي طريق؟ عن طريق المنطق، عن طريق المنطق. للإنسان فضيلتان: عقل ومنطق، فبالعقل يستفيد وبالمنطق يفيد. هذه المقدمة شنو الفائدة من عندها للموضوع؟ شنو ربطها المقدمة بموضوع المساجد؟ لاحظ يا أخي، كأنما علي أمير المؤمنين سلام الله عليه بهذه الناحية لما يسلط الضوء على قيمة الإنسان. قيمة الإنسان من وين تأتي؟ من عقله، من منطقه. تكلموا تعرفوا فإن المرء مخبوء تحت طي لسانه أو تحت لسانه. مخبوء لأن الكلام يبين حجم عقل الإنسان، يتكلم عن أي شيء. تقرأ القرآن الكريم، تسمع أحاديث أهل البيت، المناهج الإسلامية، تبين لك العقل الإسلامي الجبار، العقلية الإسلامية العظمى. هذا الإنسان حركته مرتبطة بالمسجد. ليش؟ لأن الملائكة جميعا معلوماتهم محدودة، والله تبارك وتعالى أعطاهم فقط جانب اسمه جانب الخير، فلا خوف منهم ولا خوف عليهم. الحيوانات ركب فيها الغرائز فقط. الحيوان يأتي كأنما متخرج من كلية التربية، ما يخطأ نهائيا أبدا. النملة تمشي في طريقها، غرائز عندهم مجهزين بكل الأسلحة. الفراشة تعمل في طريقها، إذا تعرضت لحالة من الخطر تشوفها رأسا تقوم بعملياتها اللي موجودة عندها تأديها. لو دخلت فراشة في حجرتك وأغلقت الحجرة عليها، جرب هذا الشيء. إذا دخلت فراشة جرب هذا الشيء، بس أطلق سراحة لا تخليها بعدين. إذا دخلت أغلق الحجرة عليها، بعد لحظات ترى ذكرها يحوم حول الحجرة. من الذي أخبر ذكرها بوجودها هنا؟ علماء الأحياء يقولون هذه الفراشة تملك طاقة أكبر من طاقة الرادار الكاشف. رأسا تتصل بزوجها بذكرها ببعلها وتقول له أنا محصورة هنا في هذه الحجرة، وتبين له مكان الحجرة والزمان اللي هي فيه. ويأتي على موجة تبعثها الزوجة المحترمة من داخل الحجرة الفراشة، يأتي زوجها على موجة معينة وذبذب في الهواء لا يمكن أن ينساها أو يختلف عنها بمقدار شعره. الكائنات كلها الشكل الآن، إذا أمثلة بالآلاف أمثلة موجودة. لماذا؟ لأنه الكائنات الحية جاءت تحمل طاقات تربوية معها، ما تحتاج إلى أن تدرس أبدا.
الآن على سطح بناية خذ لك قطة أو أي حيوان آخر، شوف إذا أردت أن تدفع هاي القطة من على سطح البناية، هالحيوان تشوفها ترجع تتراجع إلى الوراء وتموء، تصرخ، تستغيث. لاحظ، كلما تدفعها ترجع، لأن غريزتها تمنعها من السقوط من أعلى من شاهق مرتفع. لكن ابنك اللي عمره سنة ما يحتاج الدفعة، إذا تخلي على التشرفة ما يحتاج تعطيه دفعة، هو واحدة رأسا يقفز قفزة على رأسه وينزل لجوا. ليش؟ لأن هذا الطفل يحتاج إلى تربية، هذا إنسان، الإنسان يحتاج إلى تربية، الحيوان ما يحتاج إلى تربية. لذلك يقول والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين، سنتين الأم ترتضع ولدها، تعطيه غذاء جسدي الحليب، وتعطيه غذاء روحي ونفسي وفكري وعاطفي عن طريق صدرها. لذلك هو يتجه إليها بعينيه، يطلع على أمه، إذا شافها عابسة الوجه يبكي ما يرتضع، تقول له ارضع، ليش تبكي؟ يبكي لأن أنت عابسة، معبسة وجهك بوجهه يبكي. يريد يأكل يشرب يحصل على طعام، وبنفس الوقت يحصل منك على غذاء روحي، يحصل منك. هالحالة هاي حالة الالتصاق، التصاق الطفل بأمه. يقول العلماء الآن، علماء النفس يقولون الأم إذا ضمت وليدها بعد الولادة رأسا إلى صدرها علاقتها به تكون أكثر وعلاقته بها أكثر، ثم يشعر بحالة من الأمن والأمان. هذا الطفل يشعر بحالة من الأمن والأمان، كأنما عملية الضم إلى الصدر تثير الأمومة عند الأم، غريزة الأمومة تثيرها على أشدها. الأم اللي ترتضع ابنها ما تستطيع أن تتركه. الأم بعكس الأم التي ترضع ولدها رضاعة اصطناعية، تعطيه زجاجة تجيب له من الصيدلية حليب، هاي الأم يسهل عليها ترك ابنها. ولذلك في النزاعات بالمحاكم معطين تقرير جدا جميل، قبل فترة رأيت هذا التقرير، يقول أغلب الأمهات اللواتي يرفضن أخذ أولادهن ما كنا قد رضعنا الولد، ما راضع الولد، معطيته حليب مال صيدلية. فهذه لما يصير نزاع بينها وبين الزوج تذب الأطفال عليه. عكس الأم اللي ترضع ابنها من صدرها، إذا صار نزاع تقول له والله لو تقطعني أني هذا ابني ما أعطيك إياه. تلاحظ شلون؟ شوف الحكمة الإلهية. ولذلك الثواب العظيم بالرضاعة والتركيز العظيم، الله تبارك وتعالى هيأ لهذا الطفل هالطعام، الغذاء، الثدي، ثدي الأم يعطي غذاء للطفل. كل وجبة طعام تختلف عن سابقتها تركيبا فسلجيا وكيماويا، كل وجبة طعام. في حين هاي القوطية مال الحليب، الحماية مال الصيدلية هي نفس الحليب، هذا ما يختلف. الثدي يعطي الطفل، يعطي الرضيع حليب، كل رضعة تختلف عن سابقتها. علميا هذا الشيء ثابت. لماذا؟ من أجل التربية، لأن هذا الإنسان يحتاج إلى تربية. ذاك اليوم شفت صورة طلعيها بالتلفزيون أثناء الأخبار بالاتحاد السوفيتي، كل العالم هالشكل، فمهرجان كبير مع الأطفال صغار عمرهم يوم ويومين، كأنه شلون لما تدخل إلى ما أدري المثال يصير أو لا، تدخل إلى هذه السكلة مال السمك، شايفين السمك شلون؟ هالأطفال بالآلاف، بعضهم فوق بعض، أبناء الشعب خلاص. زين، هذا شلون تربية؟ شلون هذا راح يطلع بالمستقبل؟ على أي حالة، على أي كيفية؟ تعطيه حليب وخلاص. طفل يحتاج إلى تربية أم، يحتاج إلى حجر الأم. ما أدري ذكرت لكم أم لا، هذا هاجر حجر إسماعيل. شنو حجر إسماعيل؟ حجر إسماعيل قبر هاجر. حجر إسماعيل اللي يطوفون عليه بمكة المكرمة قبر هاجر، يعني حجر إسماعيل، يعني الحجر الذي ربى إسماعيل هنا، هذا معنى حجر إسماعيل. الطفل يحتاج إلى حجر، يحتاج، الحسين يقول وحجور طابت وطهرت، حجر إلى أثر.
احنا رأسا نجي وذبينا الطفل وين؟ اما بدار الحضانة واما بكذا واما، لان حياة عصرية معقدة بعدتنا حتى عن ديننا وعن اخلاقنا. ليش؟ الغرض وين؟ هنا فضيلتان، عقل ومنطق، بالعقل يستفيد وبالمنطق يفيد. هالحالة اللي موجودة عنده حالة تربية، يحتاج إلى تربية، يحتاج أن يأخذ مناهج في التربية. الإنسان صدقوا يا أخوة، سواء كان الإنسان صغير أم كبير، حتى لو يصل الإنسان إلى مستوى المعصومين، قمة الأنبياء والمرسلين الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم يقول: أدبني ربي فأحسن تأديبي. خلاص، إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وإنك لعلى خلق عظيم. مسألة التربية. فبعد هالمقدمة القصيرة الطويلة ما أدري شلون صارت، نأخذ النتيجة أن الإنسان في حياته يحتاج إلى مناهج تربوية، وأعظم منهج تربوي في الإسلام هو المسجد. لذلك الإسلام يربط حركة الإنسان بالمسجد في كل حياته. قل إن صلاتي، بدأت الصلاة، ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. هاي الحركة ترتبط لما صارت لله. أين تربطها؟ وأن المساجد لله. هناك لله رب العالمين وأن المساجد لله. إذن ترتبط حركتك في المسجد. لكن على أي طريق؟ يقول: فلا تدعوا مع الله أحدا. المسجد أولا يا أخوة له دور عظيم في الإسلام. المسجد طلع وخرج علماء من العباقرة، من العظماء في كل مناحي الحياة. قبل فترة رأيت أحد العلماء كاتب كتاب عن الإمام الصادق سلام الله عليه، يقول أن العلوم التي كان يدرسها الإمام الصادق في مسجد الرسول في جامعة الإسلام كانت تفوق 100 نوع من العلم. هذه مسألة تحتاج إلى تفكير. 100 فرع. لا يعني واحد من الفروع الكيمياء، جابر بن عبد الله الأنصاري، جابر ابن حيان الكوفي، الكيمياء. زرارة ابن أعين، إبان ابن تغلب. الطب، تعال شوف الطب الآن. ابن سينا من أين تخرج؟ ابن سينا من أي جامعة، من أي كلية من كليات الطب؟ ابن سينا الفيلسوف الطبيب الحكيم المحب لأهل البيت. ابن سينا كان يذوب في حب أهل البيت في حياته. راجعوا شوفوا في حياة ابن سينا كانت علاقته بأهل البيت علاقة لا نظير لها، لأن عارف حقيقته. لماذا يا ابن سينا هذه علاقتك بأهل البيت؟ يقول: لأني أخذت العلم منهم ومن بيوتهم. واحد من العلوم اللي ما أخذها ابن سينا الطب. فابن سينا من أين تخرج؟ تخرج من كلية طب، من جامعة، تخرج من المسجد. يعني هذا المسجد وأن المساجد لله في الطب يعطيك ابن سينا. ولماذا بقي ابن سينا وذكره؟ هذا كتاب القانون في الطب، هذا كتاب القانون تأليف يعني نشر مسجد، المسجد نشر هذا الكتاب، خريج مسجد ابن سينا. اليوم كل جامعات العالم تقف في خشوع واحترام لكتاب القانون لابن سينا. هذا جانب. الجانب الثاني، الآن لا يمكن أن يتخرج طبيب في العالم بدون أن يقرأ هذا الكتاب، ومترجم إلى أكثر من 50 لغة في العالم. كتاب القانون مترجم إلى أكثر من 50 لغة في العالم. هذا من ناحية. من ناحية ثانية، إيمان ابن سينا الطبيب الذي يتخرج من مسجد. الآن قد تسألني تقول لي يعني نطلب من الأطباء يروحون يدرسون بالمساجد؟ طب ما موجود بالمساجد. لا، هو خليه يروح يدرس في الكلية في الجامعة، لكن قلبه يكون مسجد لله. طبيب يتخرج يخاف الله سبحانه وتعالى،
إذا دخل عليه مريض لا يملك ثمن الدواء يعالجه، بعدين يشوف يتحقق يدقق يشوف هذا العلاج اللي يعطيه صحيح أم لا. قبل ليلتين واحد من الشباب هنا، الشباب الكويتيين، جاءني مشلول. لماذا؟ لأن الطبيب خطأ في ضرب إبرة معينة وأدت إلى شلله. قطعا هذا الطبيب اللي ضرب هالإبرة هذه وأدت إلى شلله إيمانه ضعيف. لو كان متجه إلى الله وصلاته موجودة، أولا يفكر مرتين قبل أن يعين هالإبرة هذه، وبعدين يطلب من الله العون والتوفيق، يطلب من الله أن يسدد خطاه. الطب في الحقيقة مسؤولية خطرة إلى أبعد الحدود. ابن سينا إيمان بالله يقول ما أهمتني مسألة إلا واتجهت إلى الله وصليت ركعتين. شوف، هو خريج مسجد لكن المسجد في قلبه، الصلاة موجودة. ينقل هالحادثة الجميلة حقيقة، هو ابن سينا ينقلها. يقول جيء إلي بشاب ذات مرة. الكلام لابن سينا الآن أنقله لكم حتى تعرف الإيمان وتعرف المساجد كم خرجت من العلماء الذين أضاءوا الدنيا بعلومهم. يقول جيء إلي بشاب قد شرب ماء فدخل العلق في عنقه في رقبته. شايفين علق دويبات صغيرة تكون فوق سطح الماء. هاي العلقة من عجيب صنع الله، إذا دخلت تتكلس وين؟ تلتزم في الحنجرة تتعلق فيها، وسميت علقة لتعلقها وتمتص الدم فتأثر تأثير كبير. هذا الشاب كان يشرب الماء فدخل مجموعة من العلق في فمه، ما التفت للماء، يظهر مشغول يتكلم، بهالأثناء شرب الماء، دخل العلق في حنجرته. مجموعة من العلق تعلق في حنجرته، فصار الشاب يعالج سكرات الموت في حالة غريبة. جيء بالشاب إلى ابن سينا. الآن هاي المسألة أعرضها على الأطباء، شوف شلون يعالجوها. إذا واحد عنده علقة هنا وبرقبته رأسا ينيموه بالمستشفى ويشقون رقبته ويموتوه، بعدين يطلعون لك جنازته. تفضل ودي. شوف ابن سينا ماذا صنع. جيء إليه بهذا الشاب، قال ما عندكم؟ قالوا يا ابن سينا الله الله فينا، هذا الشاب شرب ماء فدخل العلق في عنقه. فكر ابن سينا، يقول أنا فكرت فما وجدت حلا. هناك طريقة واحدة، أني أشق عنق الشاب، أشق مكان هالقصبة هاي وهالحنجرة وكذا، وهذه طبعا العملية فاشلة لأني لا أملك الوسائل لإنجاح العملية، والعملية فاشلة 100% والشاب يموت. فتح فم الشاب، أراد أن يستخرج العلق من فمه ما تمكن. العلق نازل هنا ومتعلق بشكل غريب ويمتص الدم، والشاب يضج إلى الله يصرخ. ابن سينا يقول فكرت وأنا قلبي منكسر على هذا الشاب، شاب عمره 20 سنة، حرام يروح. يقول قلت الله تبارك وتعالى هو اللي يعطيكم الحل، أنا ما عندي حل في الواقع، ما إله حل. يقول خرج أهله مكسوفي الخاطر منكسر القلب، طلعوا والشاب أيضا طلع. يقول الشاب طلع يجر رجليه ويطلع علي شكل عند الباب، يعاين علي، نظر علي ومكسور قلبه، يعني يقول يا ابن سينا ما إلى طريق، وين أروح أنا؟ في هالأثناء ابن سينا يحدث يقول خرجوا، قمت وصليت ركعتين لله حتى الله يلهمني العلاج. يقسم بالله العظيم، يقول بمجرد أن كبرت تكبيرة الإحرام لمع الحل في رأسي رأسا، فعجلت في الصلاة بسرعة، أسرعت في صلاتي حتى لا يفوتون الجماعة ويرحون عني، وأرسلت الخادم قلت لها اتبعيهم بالعجل خلي يجون. خادمة راحت صاحت لهم رجعوا. ها يا ابن سينا وجدت الحل؟ قال وجدتها بإذن الله، استريحوا هنا. التفت إلى خادمه قال اذهب إلى هذا النهر المجاور، نهر شط موجود عندنا قريب. قال نعم. قال هناك نوع من الحشيش موجود على حافة النهر، أعطى مواصفاته إليه. عرفته؟ قال نعم عرفته.
قال هات منه، خذ قبضة حزمة من الحشيش وعجل إلينا بسرعة. راح الولد الشاب هذا الخادم، راح فأخذ قبضة من هذا الحشيش اللي أعطاه مواصفات ابن سينا، وجاء به إلى ابن سينا قال يا ابن سينا هذا الحشيش خذه. ابن سينا أخذ الحشيش أعطاه للشاب، قال امضغ من الحشيش واقذفه. صار مضغ مضغة واحدة، قذف طلع العلق، المضغة الثانية طلع العلق، المضغة الثالثة ولا علقة بقت، كل العلق طلع. ابن سينا أعطاه دهن معين، ارتاح الشاب، صار يتحدث ومرتاح متونس. أهل الشاب التفتوا لابن سينا قالوا يا ابن سينا جعل الله كل الخير على يديك، أنت طبيب مؤمن ونعم الطبيب، لكن نسألك كيف اهتديت إلى هذا العلاج؟ قال أنا صليت ركعتين الله ألهمني، كنت ذات مرة أتمشى على هذا النهر عصرا، أمشي العصر على هالنهر، فرأيت الإبل تشرب الماء، شفت الإبل تشرب ماء من النهر، فيدخل العلق في أعناقها، فتأكل الإبل من هذا الحشيش وترميه فيخرج العلق. فعرفت أن الله سبحانه وتعالى جعل هذا الحشيش علاج، إسعافات أولية لهالحيوانات الكائنات، حتى لما تشرب ماء هالحيوان يشرب ماء مرتاح، يشربه براحته، رأسا يأكل حشيش يطلع من عنده، كأنما هالحشيش هذا العلق يتعلق بالحشيش أكثر من الدم فيخرج مع الحشيش. كل واحد من الجمال، شوف هالبعير هذا الجمل يأكل، الناقة تأكل، الجمل يأكل، الإبل كلها تأكل، تشرب الماء يدخل العلق، تأكل من الحشيش وترمي يطلع العلق. يقول هالحادثة أنا رأيتها لكن كنت ناسيها، وقفت صليت ركعتين الله ألهمني هذا الحل، فجبنا حشيش وعالجناه. شوف الحادثة هاي كم جميلة، هاي يذكرها ابن سينا نفسه. من أين تأتي؟ هذا المسجد، هذا المسجد اللي يخرج لك طبيب مثل ابن سينا. ولو كان ابن سينا عمره طويل لرأيت ماذا وضع، مناهج الطب والبرامج الطبية اللي وضعها. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. المساجد لها دور كبير في الإسلام، خرجت علماء، أرقى جامعات العالم ما تطلع واحد من عندهم نهائيا. أي جامعة تخرج لك واحد مثل ابن سينا؟ وين؟ مثل الشيخ المفيد، مثل الشيخ الصدوق، مثل الكليني، مثل العلامة المجلسي رحمة الله عليهم، مثل العلامة الحلي. هالأبطال يمكن شبابنا أول مرة يسمعون بهالأسماء، بعضهم مو كلهم، لأنهم أسماء الأئمة ما حافظيهم. كليني، الصدوق، الشيخ المفيد، وين يدرسوهم؟ مدارس ما في كلام، مدارس كلها عمرو بن العاص ومعاوية وهذولا موجودين، وإلا وين تدرس؟ وين الشيخ المفيد؟ من يتكلم عن الشيخ المفيد يا أخي؟ من يتحدث عن الشيخ المفيد؟ من يتحدث عن العلامة الحلي؟ من يتحدث عن العلامة المجلسي صاحب البحار، بحار الأنوار، هالكتاب هذا اللي يجمع فكر آل محمد، فكر أهل البيت، ما في أحد يتحدث عنه. هؤلاء كلهم خريجوا مساجد. إذن المسجد محترم. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم دخل المسجد، رأى أناسا يعبدون الله، وجماعة يدرسون، وجماعة عندهم قضايا عسكرية قائمين فيها في مسجده الشريف في المدينة. قال هؤلاء يعبدون الله ويستغفرونه، وهؤلاء يتدارسون ويتعلمون، وإنما بعثت لأكون معلما. راح جلس في حلقة العلم، تركيز على العلم وعلى رسالة المعلم وعلى رسالة الإسلام العلمية وعلى رسالة المسجد، وأن المساجد لله. هذا دور كبير قامت فيه المساجد. يضاف إلى ذلك القرآن الكريم يربط حركتنا بالمسجد ربط كامل. لماذا؟ لأن الإنسان اللي يفلت من المسجد وأضواء المسجد ما تكون موجودة عليه، يعني اللي يوجه تيارات غربية وشرقية، المسجد القرآن، يعني المسجد سيرة الرسول، المسجد سيرة أهل البيت سلام الله عليهم، هذا معنى المسجد. فإذا ابتعدت عنه فهناك ظلمات بعضها فوق بعض، بعضها فوق بعض، ظلمات.
وأن المساجد لله. جانب آخر في الآية المباركة، كانت بعض القبائل لكل قبيلة مسجد، فتلك القبيلة لا تدخل مسجد هذه القبيلة. القرآن يقول المساجد لله. شوية يصيروا عقال، لك هذا مسجد العالم الفلاني ما أروح أصلي فيه، هذا مقلد فلان مرجع ما نصلي وراه، هذا المسجد يعود إلى فلان عالم ما أروح إليه. هو هذا إسلام؟ هذا أنت مثقف تحترم نفسك صحيح الشكل تسوي؟ كل واحد جامع له جماعة خاصين وقاعد في المسجد ويطق على رؤوسهم ويسب الآخرين ويكفر الناس. هو هذا الإسلام يسموه هذا الدين؟ لو عندك روحية إسلامية ما تعمل هذا الشيء، ما تصنع هذا الصنيع. المساجد لله رسالتها واحدة، العلماء كلهم نور واحد. ليش تفرق بين العلماء؟ والله هذا مقلد فلان مرجع أنا ما أصلي وراه. طيب يا مولانا أنت لا تصلي وراه، لكن لا تصير ضده، روح بالمسجد صلي وحدك. لا، هذا المسجد لأنه يعود إلى فلان ما أدخل فيه، بسيارته ما يمر بالشارع على هذا المسجد. ليش؟ مسجد هذا لله، ما إله علاقة بفلان وفلان. لا تربط مساجد الله بأسماء أشخاص. بلاء موجود يا أخي بالبلاد الإسلامية عجيب. يعني هذا على مستوى شعوب، حتى على مستوى حكومات. تجي على مستوى حكومات، الطائفة الفلانية إلها حق تبني 1000 مسجد، لكن طائفة أخرى تجي تريد تبني لها مسجد ممنوع، ما لكم حق تبنوا المسجد. عجيب يا أخي، احنا مسلمين نريد نصلي. تكثر المساجد، كثر المساجد. مو بلد إسلامي واحد ب1500 كنيسة، بلد إسلامي واحد 1500 كنيسة فيه. شوف الكنائس، تعال روح إلى الغرب في كل 5 أمتار كنيسة موجودة. ليش ما تكثرون المساجد؟ لماذا تحاربون الله؟ أما تخافون الله؟ إلى متى المسلمون يبقون في هذه العقلية؟ هذا الإمام الحسين سلام الله عليه لازم يوجهنا، لازم نتكهرب بأخلاقه، بمبادئه، بأهدافه. القرآن يقول المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. لا تقول هذا مسجد فلان وهذا مسجد فلان، لا تدعوا مع الله أحدا، هذا مسجد لله. روح صلي به، شباب يدخلون بهالمسجد شجعهم، روح صافحهم، أخوتك ذولا مسلمين. المسلمون يد واحدة على من سواهم، لا تفرقوا كلمة المسلمين. ترى والله العظيم وأنا على منبر سيد الشهداء والليلة 11 من المحرم، بعض الأفراد مغرضين وأصابع خبيثة تدفعهم لهذا الشيء. شوفوا إذا شفتوا أفراد من هذا النوع تحققوا من عندهم، شوفوا من يدفعهم، شوفوا الشيكات اللي راحت لهم من وين وصلت لهم. وإلا الإنسان المخلص المؤمن المساجد كلها. الآن أنا بالكويت المساجد كلها لله، مساجد سنة شيعة ماكو فرق، كلهم مسلمين وكلهم يتجهون إلى الله، كلهم يتجهون إلى الله. ما أفرق بين المساجد. خذوا زينتكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين. إخلاص، رسالة المسجد تحتاج إلى إخلاص أيضا. لا حول ولا قوة إلا بالله. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. المساجد رسالتها رسالة عظيمة. بعض الناس تشوفها يقول لك احنا ما نريد نحصر الإسلام بين 4 جدران المسجد. هذا كلام خاطئ من الأساس. الإسلام انطلاقة من المسجد، انطلاقة الإسلام من المسجد. يجب أن تعظموا المساجد، يجب أن تعيدوا رسالة المسجد الأولى له. الرسول لما سافر بأبي أمي هاجر بالطريق نزل عند جماعة وكلهم رحبوا به مسلمين، فبنى لهم مسجد قباء. 2 أسبوع بقى عندهم، بنى لهم مسجد. راح إلى المدينة المنورة، أول عمل قام به بنى مسجد، وكلهم اشتركوا في المسجد، في بناء المسجد وفي الصلاة في المسجد. والمساجد كلها انطلقت من هناك.
لو كان المسلمين يهتمون ببناء المساجد وبرسالة المسجد لرأيت في كل مكان في العالم المسجد يتحول إلى مشعل نور في كل مكان. فلا تدعوا مع الله أحدا. هاي نقطة. نقطة أخرى أن الأرض كلها مسجد لله. الرسول يقول جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. لذلك عندما تصلي أنت تصلي على تربة، التربة مأخوذة من الأرض، لأن الرسول كان يصلي على التراب. جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. التربة من الأرض مأخوذة، لكن تربة كربلاء مقدسة لا إشكال في ذلك. حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسين. فاطمة الزهراء كما قلت لكم كانت تتخذ من تراب قبر حمزة سيد الشهداء، تتخذ منه سبحة تسبح بها. ليش؟ لأن هذه دم الشهيد، دماء الشهداء تذكر الإنسان بالظالمين وبالطغاة، ودائما تخليه ماشي في طريق. وبعدين المساجد لله أيضا. هذه المساجد أعضاء السجود أيضا، أعضاء السجود هذه لله. وحادثة هنا المفسرين لما يشرحون هالآية المباركة يمرون فيها الإمام الجواد سلام الله عليه كان جالس عند المعتصم العباسي، ودخل سارق على المعتصم، فأرادوا قطع يد السارق، احتاروا. سألوا يحيى بن أكثم قال يده تقطع من الأصل. يحيى بن أكثم هذا شيخ القضاة هنا، يد من الأصل تقطع. واحد قال من المرفق، واحد قال من الزند، كل واحد أعطى رأيه. الإمام الجواد جالس التفت إليه المعتصم قال رأيك يا ابن رسول الله؟ قال إذا رأي القرآن الكريم يقول وأن المساجد لله. المساجد هي أعضاء السجود، الجبهة والراحتان والركبتان والإبهامان. فهالراحتين ذولا اليدين داخلين. المساجد لله هاي الإضافة اللام للتعظيم، يعني يجب هالمساجد أن تعظم وتحترم. هذا سارق راح يتوب، وإذا تاب يريد يصلي، إذا قطعت إيده كيف يسجد؟ فتقطع يده من الأشاجع، أطراف الأصابع. استدل الإمام الجواد سلام الله عليه بقطع يد السارق من الأشاجع، لأن الإسلام ما يريد ينتقم منه، يريد يأدبه بس، أطراف الأصابع. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. نعم، لا تدعوا مع الله أحدا، أي لا تفرطوا في أهداف المسجد. أيضا لا تحورون أهداف المسجد. ممكن أنك تدخل المسجد لكن أهداف المسجد تكون بعيدة عنك. الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، لها أهداف، المسجد له أهداف. إذن خلاصة الحديث، بما أن الإنسان كائن يحتاج إلى التربية في كل حركاته، لذلك الله سبحانه وتعالى ربط حركة الإنسان بالمسجد. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. إذا فلتت حركة الإنسان عن المسجد يصلي لكن صلاته ما تحمل أهداف المسجد. يوم عاشوراء اليوم، صبيحة هذا اليوم، عمر بن سعد كان يصلي يوم 10 من المحرم، ومعه أصحابه يصلون وسجدوا صلوا صلاتهم، لكن أي صلاة هذه؟ هم قتلوا الصلاة ويكبرون بأن قتلت. الشاعر يقول لما قتلوك أبا عبد الله كبروا، قالوا الله أكبر، ويكبرون بأن قتلت، وإنما قتلوا بك التكبير والتهليل. ابن سعد يصلي لكنه يأتي يقف يقول علي بالنار لأحرق بيوت الظالمين على أهلها، لأحرق بيوت الظالمين على أهلها. هذول هم أهل المسجد، أهل البيت. بحيث طفلة صغيرة كما قلت لكم، صغيرة بأبي أمي، بحالة خوف ورعب ما تنسى أهداف المسجد وما تنسى القرآن الكريم. تقول يا شيخ هل قرأت القرآن؟ الليلة طبعا ليلة 11 والليلة وحشة حقيقة. الآن اجيت أريد أقرأ المصيبة استوحش قلبي. تلاحظون؟ لأنك أنت شوف يا جماعة، ملاحظين الله يعزكم ويحفظكم ولا يعجل على أولادكم باليتم. الله يبقيكم إن شاء الله ويستر عليكم ويوفقكم لخدمة الإسلام وأهل البيت. لكن ملاحظين إذا عزيز مات
وأخذوه دفنوه. ليلة الوحشة هي ليلة وحشة على عائلته وعليه هو في القبر. لذلك شوف عظمة الإسلام، يقول أنك تصلي صلاة الوحشة على القبر، تصلي صلاة الوحشة، لأن هذا أول ليلة الآن بالقبر. الليلة الماضية كان بين أصدقاء أو أحباب أو أهل أو أولاده، الآن وحده بالقبر ما يما أحد، فيحتاج إلى صلاة الوحشة. هاي الوحشة إله، لكن في بيته هو أيضا وحشة. شايفين العائلة الأطفال ليلة الوحشة، يعني الليلة الأولى اللي تمر بعد وفاة الوالد، وفاة العزيز، وفاة الابن، وفاة أي واحد عزيز من البيت. تشوف الأهل كلهم في حالة من الوجوم من الحزن، واحد يطلع على الثاني ويبكي. بعدين ملاحظين ما يصير كلام تلك الليلة عند العائلة، يعني عكس كل ليلة يجلسون يتحدثون كذا شيء. الليلة ليلة الوحشة سكوت، الأطفال ساكتين مكسور خاطرهم، البنات ساكتات، النساء، الأولاد، الأب، كلهم، كل من بالبيت ساكت. يطلعون على مكان عزيزهم يقولون أمس كان هنا هالعزيز هذا موجود، كان هالشكل يمر علينا. شايفين هالحالة هذه موجودة. الليلة عائلة الحسين سلام الله عليه وأطفال الحسين. الإمام الحسين ما تمرض ومات، سيد الشهداء أمس في الليل البارحة ما في شيء، كان وجهه يطفح نور، يأتلق نور وإشعاع مع عائلته ومع أطفاله. الليلة خيمة واحدة، والخيمة ظلمة وما فيها إلا أرامل ويتامى وشاب عليل مريض، وينتظرون بكرة الصبح يأخذوهم سبايا أسرى إلى عبيد الله بن زياد. شوف شلون حاله وشلون كيفية. ابن زياد أمر بحملهم صبيحة 11 من المحرم، بكرة صباحا. عمر بن سعد أعطاهم خيمة كما قلنا. زينب سلام الله عليها جمعت العائلة بالخيمة، لأن الخيام كلها أحرقت. الليلة عندهم خيمة وحدة، الخيمة أعطاهم إياه ابن سعد. جمعت العائلة بالخيمة وظلام، وزينب تشوف تجمع العائلة وتصيح بأسمائهم. الآن الأجساد الطاهرة على الرمضاء، الحسين وأصحابه بني هاشم أولاد زينب كلهم على رمال كربلاء. شوف حالة زينب الليلة شوف حالتها شلون. افتقدت الرباب من أحداث هذه الليلة، افتقدت الرباب. هاي الرواية على أساس أن الإمام الحسين ما دفن الرضيع، لأن في رواية أن الحسين حفر بطرف سيفه ودفن الرضيع، ورواية لا، تركه بين القتلى. وهاي الرواية الثانية أيضا مدعومة بروايات يذكرها العلماء أنه رأس عبد الله الرضيع كان بين الرؤوس التي أهديت ليزيد بن معاوية. والله منتهى الظلم واللؤم، الله أكبر. لأنه كل الذين قتلوا مع الحسين قطعت رؤوسهم بما فيهم هالطفل الرضيع. فزينب افتقدت الرباب، خرجت تبحث عن الرباب، شافت فارس مقبل، سألته من أنت؟ قال سيدتي أنا أرسلني عمر بن سعد لحراستكم هذه الليلة، أحرسكم الليلة. سيحرسهم من أي شيء ممكن يخاف يهربون كذا. قالت من بعد عين أبي الفضل وعلي الأكبر والحسين أنت الذي تتولى حراستنا؟ أمس في الليل أبو فاضل قمر العشيرة كان يتولى حراستنا، الآن أنت؟ أسألك هل رأيت امرأة في الطريق لاحت لك؟ يقول لا، لكني سمعت أنينا عند جسد الحسين، سمعت أنينا عند جسد الحسين. صارت زينب تبحث عن الرباب وجدتها على روايتين، إما عند الحسين وإما في كسر الخيمة، يعني خارج الخيمة، مو داخل الخيمة، خارج الخيمة. كانت واضعة طفلها الرضيع في حجرها، تقول بني صدري أوجعني وثدياي درتا علي. قالت لها زينب رباب ما الذي جاء بك؟ قالت لها سيدتي عندما شربنا الماء، هذه مرضع، لما شربت الماء جف اللبن في ثدييها. الآن تبحث عن الرضيع، تبحث عن طفلها، تريد تشوفه وين. فكانت مخليته تقول بني صدري أوجعني ثدياي درتا علي، وتبكي في حالة بكاء.
زينب سلام الله عليها الليلة ما غمض لها جفن أبدا إلى الصباح. ليش؟ لأنه الأطفال قسم منهم من حالة التعب والإعياء ناموا. بعض الأطفال تعلقوا بعمتهم زينب الليلة أكثر، هذول اللي ما يعرفون شيء، مثل رقية بين لحظة ولحظة تأتي لعمتها: عم زينب أين والدي الحسين؟ لقد حان وقت الصلاة ولم يأتي إلى الصلاة. تقول لها: بني إن أباك في سفر، وتقصد بالسفر سفر الآخرة، فتلح عليها. لذلك بأبي وأمي هي تنفجر، الليلة زينب تنفجر بالعتاب مع أخيها الحسين. قل أخويا أنا حرمة بيتامى كلفتني، أنا حرمة بيتامى كلفتني، تشاليش يا ابن أمي عفتني وبديار غربة ضيعتني، والله دقعد يا أخويا وشوف متني، ترى سياط زجر ورمتني. هذا الشاعر والشعراء يذكرون هذا الشيء على لسان زينب، على لسان زينب حتى بالقريض بالفصحى: أنعم جوابا يا حسين، أما ترى شمر الخنا بالصوت علم أضلعي. السياط كانت إلها أثر على أكتاف زينب. ليش؟ لماذا؟ لأنه صبيحة هذه الليلة بكرة يوم 11 جيء بالنياق الهزل ووقفوا ينادونها: الممنى يا بنات رسول الله، يلا ركبوا. زينب سلام الله عليها رأت معاها نساء الأنصار، نساء الأصحاب، فصارت تركب النساء، وبعدين بقت هي الرواحل التي جيء بها قليلة. شوف اللؤم والخباثة القابعة في نفوسهم، عن قصد وعمد وإصرار جاءوا برواحل قليلة حتى يركبون قسم، وقسم يبقون يمشون. فقسم من الأطفال ما صار لهم مكان، صاروا يمشون في بعض الطريق، مو كل الطريق، في بعض الطريق صاروا يمشون. زينب سلام الله عليها كانت تمشي أيضا. ملاحظ لما هالأطفال يمشون، خول بن يزيد الأصبحي يريد الأطفال تطابق مشيتهم مشية الجمال، مشية الراحلة. هذا طفل وين يقدر يمشي؟ فكان يضرب أطفال الحسين. زينب سلام الله عليها كانت تلقي بنفسها على أطفال أخيها الحسين، فتأتي الضربات والسياط تأتي على كتف زينب سلام الله عليها. ورواية أخرى لا، ركبوهم هم هالنياقة الصغيرة القليلة، ركبوهم عليها بحالة خاصة. ركبت النساء لا إلى أن لم يبقى على الأرض إلا زينب وأختها أم كلثوم. صار نزاع، أم كلثوم هي زينب الصغرى، صار نزاع بينها وبين زينب. واحدة تقول للأخرى: أخي اركبي، تقول لها: أخي إذا أنا ركبت أنت من يركبك يا زينب. لأن الإمام السجاد التفت إلى خول بن يزيد وشبث بن ربعي قال لهم: تنحوا عن بنات رسول الله، هن يركبن بعضهن بعضا. تنحوا، اجوا يردون يركبون النساء، الإمام ما وافق، رفض، ابتعدوا عنهم. صارت زينب بأبي وأمي هي وأختها أم كلثوم يركبون النساء. فتقول لها زينب، أم كلثوم تقول لزينب، تقول: إذا أنا ركبت أنت من يركبك؟ قالت: أنا أتجه إلى كفيلي. كأنما تريد تشير حتى هاي الرسالة توصل إنه وإحنا بهالمجلس هذا، وإنت اللي عندك غيرة وحمية وقلبك مهضوم، تفكر أنك لو كنت حاضر بكرة يوم 11 من المحرم مع زينب تقول: يا ليتني كنت معك يا ابنة علي. قالت لها: من يركبك يا زينب؟ قالت: أنا أمضي إلى الذي أخرجني من المدينة. فوجهت وجهها إلى نهر العلقم، صاحت: أخي عباس، أخي أنت الذي أخرجتني من منزلي، أنت الذي أركبتني في محملي، أخي قم الآن وركب أختك. ويلي عباس يا عباس، ما بشيمتك جيت من الوطن وبذلك تعنيت، والساعة كأنك ما دريت، من عقب عز ذاك ذليت. مشت القافلة
وإذا بزينب ترى الأجساد الصريعة أمام عينها. والله هي مصيبة واحدة يا مولانا. الإمام زين العابدين لما نظر إلى والده الحسين، نظر إلى جسد حجة الله مكبوب على وجهه على الرمضاء، صار ينوء بأبي وأمه. حالة احتضار صارت عنده. زينب سلام الله عليها، شوف البطلة العبقرية، لما شافت ابن أخيها الحسين الإمام زين العابدين بأبي وأمي بهالحالة خافت عليه، والله خافت على زين العابدين أن يموت. همزت ناقتها وجاءت إلى ابن أخيها، مهلا مهلا يا ابن أخي. الله أكبر. تقول له أبو الباقر أنت عمدتنا سيدي، أنت عمدتنا، إذا أنت هالشكل احنا شلون راح نصير؟ هدأت عليه، وإلا كاد يموت الإمام زين العابدين. مصيبة مصيبة يشوف جسد الحسين مكبوب على وجهه. لذلك زينب صارت تخاطب جدها الرسول وتخاطب الحسين. سكينة أو فاطمة الصغرى قالت عم زينب لمن تخاطبين؟ قالت أخاطب أباك الحسين. فألقت بنفسها من على محملها واعتنقت جثة أبيها الحسين. قالت أبا من الذي قطع الرأس الشريف؟ أبا من الذي خضب الشيب العفيف؟ من أيتمني على صغري؟ نادت يا والدي أي والله ضيمة أنا صير من زغر يتيم. أثار الولياناس خيمة يفيع على بناته وحريمه. بعد ما عندها أحد تودع وكذا وشيء، فصارت تودع أرض كربلاء. الليلة أريد أقرأ أبيات فايزية حتى كل احنا نشترك طالبين من عندي. الليلة شامة غريبان يسموها ليلة الوحشة. صارت تودع كربلاء، توصيها لسان الحال. صاحت يا وادي كربلاء، صاحت يا وادي كربلاء عنك مشينا. هلا بيك هلا بيك بارك الله فيكم. صاحت يا وادي كربلاء عنك مشينا. بلا يا غسل وكفان خلينا ولينا. انا غصبا علي سافريت يا مهجة حشاي. يا حسين يا المضاق من قبل الذبح ماي. فارق جسمك عالثرى والراس وياي. فوق الرمح مشهور يبرى للضعينه. تقول له أبا عبد الله لو خيرت بين المقام عندك أو الرحيل عنك لاخترت المقام ولو أن السباع تأكل من لحمي، ولكن الأمر كما ترى أبا عبد الله. هذه نياق الرحيل تجاذبنا المسير، وهذا متني قد اسود من الضرب. تقول له لو خيروني يا خليصي يا حبيبي يا أخي، لو خيروني يا خليص بقيت وياك. أجلس على قبرك يا نور العين وانعاك. لكني لو ظليت من يبرى اليتامايك، لو طوح الحاد وحدا بهاي الضعينة. تقول له يا حسين حاد ضعونا عزم على الشيل، ومن الصبح دنوا لنا النوق المهازي. يا حسين انا ما اشوف غير جبال الهموم تترادف قبال يا خويا مثل الغيوم. من حنة اطفالك صبحت بحال ميشوم، واحنا الحرم تدرون ما نمشي بلك فيل. إلهنا تقبل أعمالنا، وفقنا لما يرضيك، آمنا في أوطاننا، لا تسلط علينا من لا يرحمنا. دائما يوصوننا بالدعاء، نضطر أن نقرأ الآية هذه 5 مرات. بسم الله الرحمن الرحيم. من يجيب المضطر إذا دعاه
ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم يا الله يا الله يا الله، نقسم عليك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين، فرج عنا يا الله. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة، اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفر والظالمين. الله اخواني الحاضرين احفظهم فردا فردا، من اوصاني بالدعاء. اللهم اوفي دين كل مدين واقضي حوائج المحتاجين، من على مرضانا بالصحة والعافية، وإلى أموات الجميع الفاتحة مع الصلوات.